ضمن استعدادات نادي قرقوش الرياضي لخوض منافسات الدوري الممتاز العراقي لكرة الطائرة. أكملنا استعداداتنا ومن ناحية تجهيز الفريق ومن ناحية إعداد الفريق العام والخاص، وحاليا نجري مباريات ودية مع قسم من أندية المحافظة وأندية خارج المحافظة لنكون عند حسن ظن الجميع ولنحقق ما نصبو إليه. أكملنا ما خططنا إليه لخوض هذه المنافسات إن شاء الله التي ستجري يوم 10/12 في محافظة سليمانية. ضمن استعدادات نادي قرقوش الرياضي كرة الطائرة المشارك في دوري الممتاز العراقي، احنا ان شاء الله عازمين انه نحقق نتيجة طيبة ترضي النادي وترضي المحافظة، لكن عندنا بعض العراقيل اللي هي قلة التخصيص المالي، ونشكر السيد المحافظ والمحافظة وأعضاء مجلس المحافظة اللي قاموا بالدعم ولو بشكل بسيط، لكن نشكرهم. نطالب بقية الدوائر الحكومية والجهات المعنية بدعم النادي لأنه الممثل الوحيد لمحافظة نينوى. ضمن استعدادات فريق نادي قرقوش للدوري الممتاز واستعدادات نادي المستقبل المشرق للدوري الدرجة الأولى، أقمنا هذه المباراة الودية على قاعة المعهد التقني، ونتمنى من الفريقين أن يؤدوا مباراة تليق بسمعة الناديين وتليق بسمعة كرة الطائرة الموصلية. استعداداتنا لنادي قرقوش في هذا العام للدوري الممتاز إن شاء الله تكون جيدة. قمنا ببعض المباريات الودية استعدادا للبطولة، تم الاستعانة ببعض اللاعبين ذوي الخبرة من الدوري الدرجة الممتاز العام الماضي، وإن شاء الله مستوانا يكون جيد وتقديم ما هو جيد يليق بسمعة النادي.